سلام سلام، اليوم جيتكم بوصفة لأصحاب المشاريع اللي هي بانكيك المشاريع. وصفة بزاف سهلة وشابة ومشروع بزاف سهل وما يكلفش الوقت. تاني تقدروا ديروه المناسبات، تحطوه يجي همي بزاف. La recette، هنا عندنا الحليب كما راكم تشوفوا، حليب normal من الثلاجة. غادي نزيدوا عليه البيض، صفار البيض، نزيدوا عليه الفارينة مغربلة، ونزيدوا عليه الصوالح الاخرين، نزيدوا عليه السكر وشوية ملح والخميرة الكيميائية. هذه هي normalement المقادير، ولا بغيتو ديروه شوكولا راني كاتبت لكم المقادير. تقلعوا شوية فرينه وتزيدوا الكاكاو ونخلطوه غاية غاية ونخلوه يريح. غادي نغطيه ونخليه يريح في الثلاجة نص ساعة. البانكيك يليق يريح نص ساعة، تخلوه يريح غاية. من بعد هنا قد ما ريح غادي نروح نطيبه. نحمي المقله تاعي، نقص النار، ما ديروش نار قوية، وغادي انا نطيبه غير صغير باش نديروه في هذيك القوالب كيما راكم تشوفون. طيبة، حميت المقله غاية، وقد ما يطيب شوية من تحت حرزوه ينحرق لكم، هو شوية واعر في الطياب. يحشيها لكم des fois يحمر بالخف. كي تشوفوه تقب وبدا يطيب من تحت نقلبوه كيما راكم تشوفوا، تقلبوه قد ما تطلع الحبة تاعنا كيما راكم تشوفوا تعرفوها طابت. وهنا غادي نجيو نديرو التقديم تاعنا. غادي نجيبو هاد القوالب، غادي نجيبو تاني هاد العيدان، وهنا عندنا les fraises والشوكولا درتها في هاد ال mini boîte. شيرة ال fraises غادي ديروا له la gelée، ما تحطوهش غير هكا، surtout لا خدمتوه مشروع، la gelée باش يقعد لكم كيما هو. وندير هنا ثلاثة، درت ثلاث حبات. طيبوا الحبات على حسب القوالب تاعكم. رشيتهم بال sucre glacé كيما راكم تشوفوا، رشوا بال sucre glacé، ديروا شوية les fraises كيما قلت لكم la gelée، وديروا اي فاكهة تبغوا، وهي كتريه يتمشى les fraises مع الشوكولا، ونزو نديكوروه كيما هاك. هذه هي la recette تاعي، ان شاء الله تعجبكم. ما تنساوش شيرات تبارطاجوا الفيديو.